السلام عليكم ورحمة الله أعزائي المتابعين. اليوم عندنا هاي دعامية مال اكسنت مضلع. الدعامية خلعت طبعا وجاي مصلحيها تلزق. شنو قصدي تلزق؟ تلاحظون عندك باوع، عندك تلاحظ شلون ثبتيها عندك بالسيامة، وهنا شلون مثبتيها بالسيامة، وكذلك شوف مسويها براغي اذا مبين عندكم. فبين شوف فبين قوسين تعبيها كلش. فراح نحاول نصلح او نعيد ترتيب الدعامية. نلاحظ اهم شيء عنده قال لي ثبت لي البروجكترات مالته. تلاحظ هيك الجهة فارغة، وهاي الجهة ايضا تلاحظ مشلوعة وكلتها طاقة. فلاحظت اني بالبداية انه اصلا التثبيت مالته حتى البراغي مالته غلط. شوف هسه هاي البرغي شلون شاد لي برغي مال حديد مال تشينكو، مو برغي. هاي براغي مستخدمها. شوف حاط له صامولتين شاد من هذا، هاي البرغي شاده. فراح احاول ارتبها. نعم نفتح البراغي مالتها. احب انوه على انه افضل شيء على مود تثبت الدعاميات بالسيارة، الدعاميه بالسيارة او اي شيء، هو تستخدم من هذا السيليكون، احمد مناف او غير شيء، بس المهم هذه النوعية من السيليكون هاي تقدر تثبت بها اي شيء، مجرد ما يجبد يصير صخر عليك كلش قوي. كذلك عندك من تريد تفتحها او تبدلها او اي شيء ينشلها بسهولة، وتقدر بعدين ترجع تلفها من جديد وجديد وما يأثر اي شيء على مظهر السيارة. بينما لو تستخدم ابوكسيل او اي شيء، تلاحظ شوف هنا صار عندنا وعشان مدمر هنا حرامات. فتحنا علبة جديدة هسه نستخدمها. لا هجي اضرب داير ما دايرة. تلاحظون هاي دعامية بعد ما كملناها. هسه راح اجي على عملية الربط مالتها.